عمرك سألت نفسك هي مين الست اللي بتظهر في كرتون توم وجيري دي؟ وليه دايما بيظهر نصها بس؟ لايك وفولو واكسبلور وتعالى اقول لك ايه الحكايه. الست دي اسمها هاتي ماكدينال، ممثله امريكيه ومن اصول افريقيه، واتولدت في 10 يوليو 1893. وهاتي عملت ادوار كتير وكان اشهرهم هو توم وجيري. في دايما في كرتون توم وجيري سيده سمراء هي صاحبه البيت وجسمها بس اللي كان بيظهر وعمرها ما ظهرت بوشها. هي دي بقى السيده هاتي، وكانوا متعمدين ان هم يخلوها ما تظهرش بوشها علشان يثيروا فضول الاطفال. والسيده هاتي خدت جائزه اوسكار كافضل ممثله مساعده، وهي كانت اول شخص من اصحاب البشره السمراء اللي يفوز بالجائزه دي.